نتاع سبور اوتوموبيل كان en 2015 بالزهر زاد ما في باليش راهو موجود. دونك بالزهر متعديه من قدام ايفينمون نسمع في صوت الكرهب وقفت الكرهبه ومشيت وكان الكود فوضخ من غادي. شفت وقتها كان ايفينمون تاع دريفت هذاك علاش مالغري راني لعبت حاجات اخرى نتاع سبور اوتوموبيل بعد درت ورجعت للدريفت الحاجه اللي خلت قلبي تدق كيف دريفت نحسها تخش عليها عركه اون ديغي مثلا هي الوحش وانا الجلادياتور اللي تلقاني شكون باش يغلب صاحبه هي باش تغلبني وانا باش نغلبها. دونك هي فما برشا بيسونس فما برشا هورس باور وانا بالمانيبيولاسيون نتاعي باش نوصلها للليميت مي او ميم تو غير ما تهرب باش نحاول الماكسيموم كوني انا نحاول نسيطر عليها باش خليها تحرك ما تحبني انا. دونك فينالمون هي ميلانج اونتر ادرينالين ساتيسفاكسيون خاطر فينالمون كيفاش انا تغلبت عليها وربحتها. ديما ليماج كليشيه نتاع المراه ما تعرفش تسوق تحب ولا تكره في تونس في الوطن العربي في العالم الكل موجوده معناها مش حكر على تونس كهو حتى لتوا انا ساعات يقولوا لي كيفاش مراه قاعده تسوق ديما الدهشه هذيك تتعاود بنفس المنظر في كل مره عبد نقول له راني نلعب ولا يشوف لي بوست نتاعي ولا يشوفني في الميديا تاع كيفاش طفله تسوق وقاعده تربح نتاع كيفاش نجيك مي زيد في نفس الوقت قبل كنت تقلقني تو ولات تفرحني نتاعك ليماج هذيك اللي مستنسين بها قاعده نكسر فيها عبد كيف يشوفني حتى في الاول تجيه غريبه من بعد مع الوقت يقول يا حاجه باهيه حاجه تفرح. نتصور حتى نهار اخر معناها يوسفينا عملت تيتر باهي سي فغي ما عادش معانا مي باش يكون فخور بيا نعرف باش يكون فخور بيا الله يرحمه.